البارح في الليل كيشدني الحريق، شدني الحريق من جهة اليمين ديالي، من جهة القرن. قلت انا ربما العيا وتمارة الرحيل، بقيت كنعس ونوض داك الحريق، كنعس ونوض. اليوم في الصباح حاشاكم نمشي للطواليت مازال الحريق فيا، لقيت راسي كندوز شوية ديال الدم. عيطت للدكتور عماد اللي متبع معاه في المحمدية، ويقول لي ضروري تجي عندي ندير ال contrôle نشوف. دار لي l'échographie، لقيت عندي كيس. الصدمة اللي تصدمت هو انه الكيس عندي في الجهة ديال اليمين منين عطيني الحريق ياك، والصدمه هو انه الحمل خارج الرحم وداك الدم اللي كندوز منها يعني hémorragie. قال لي urgent خصك دابا ديري عملية تحيدي الكيس وتحيدي داكشي اللي خارج الرحم، لانه الا بقى لك الحمل خارج الرحم الا زدتي غير شي شوية قد ما زدتي في السوايع يمشي الله يستر يتفرقع لك في القرن ديالك ونصدقوا محيدين لك القرن. غدا نطمن على ال bébé، تصدق جاية لل clinique غادي ندير عملية، جوج عمليات في عملية. صراحة واخا هكاك فاش عرفت راسي حامله ما كانش عليا نبارطاجيها مع الناس، ما كانش عليا نبارطاجيها. الحاجة المستوره كيسخر فيها الله. سمحوا لي انا نصور من داخل العملية، واخا راه ممنوع تصوري، mais هما سمحوا لي نصور. شكرا، واخا راني نخلع من العملية نصور لكم شي شوية ان شاء الله يا ربي. صافي دابا غادي.